अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अहलन व मरहबन बिकुम जमीआ। हल तुनशिदून अल-मअलूमा इलाहल कौन? हल तुहिब्बून अल-मअलूमा? ما معنى معلومة؟ poem. هل تحبون؟ نعم. عنوان المعلوم إله القول. إله القول. إله القول. Now, all of you take your textbook. نقرأ المضمون الشعر. نقرأ المضمون شعرا. We can read the meaning of the poem. We can read the meaning of the poem. خلق الله تعالى الإنسان وأعطاه أنواعا من الخيرات يحتاج كل من في الأرض إلى نور الشمس. نرى بدر المنير في السماء ونفرح بنوره. جعل الله النجوم كلها في مدارتها. زين الله الأرض بالأزهار الجميلة. الحقول والمزارع تجعل الأرض بستانا رائعا. تنشد الطيور عن جمال الأرض وزينتها. ماء البحر سبب لنزول المطر فيفيض النهر. والله سوى كل ما يحتاج إليه الإنسان وعليه أن يسبح الله دائما. مرة خلق الله تعالى الإنسان وأعطاه أنواعا من الخيرات. الله سبحانه وتعالى أعطاه الإنسان خيرات كثيرة، أنواع كثيرة مثل الماء، الطعام، الهواء. هل تفهم؟ يحتاج كل من في الأرض نور الشمس. يحتاج كل من في الأرض نور الشمس. يستطيع الطعام نور الشمس. هل تفهم؟ نرى بدر المنير في السماء. ما معنى السماء؟ sky. سماء sky. أرض earth. أرض سماء. أرض opposite سماء. أرض opposite سماء. نرى بدر المنير في السماء ونفرح بنوره. ونفرح وسرور بنوره. وسرور بنوره. نور light. نفرح سرور happy. ونفرح بنوره. جعل الله النجوم. نجم نجوم star. نجم جمع نجوم. نجم جمع نجوم star. نجم جمع نجوم ستار. جعل الله النجوم كلها في مدارتها. الله سبحانه وتعالى نجوم كلها في مدارتها. زين الله الأرض بأزهار الجميلة. زين beautiful جميلة. جميلة الأرض بالأزهار. جميلة الأرض بالأزهار. ما معنى الزهر؟ أزهار flowers. زين الله الأرض الأزهار جميلة. هل تفهم؟ الحقول والمزارع تجعل الأرض بستانا رائعا. الحقول والمزارع تجعل الأرض بستانا رائعا. تنشد الطيور. تنشد sing عن جمال الأرض وزينتها.
യുൻഷിദു തുയൂറ അൻ ജമാലിൽ അർളി വസീനതിഹ. മാഉൽ ബഹരി മമന ബഹർ സി, ബഹർ സി. മാഉൽ ബഹരി സബബുൻ ലിനുസൂലിൽ മത്വരി, ലിനുസൂലിൽ മത്വരി ഫയുഫീലു ഇലൻ നഹ്രി. മമന നഹ്ർ റിവർ. മാഉൻ ബഹരി സബബുൻ ലിനുസൂലിൽ മത്വർ, മത്വർ means rain. മാഉൽ ബഹരി സബബുൻ ലിനുസൂലിൽ മത്വരി ഫയുഫീലു ഇലൻ നഹർ. ഹൽ തഫം? വല്ലാഹു അല്ലാഹു സുബ്ഹാനഹു വതആല കുല്ലു മാ യഹ്താജു ഇലൈഹിൽ ഇൻസാന വഅലൈഹി അൻ യുസബ്ബഹ അല്ലാഹു ദാഹിമൻ യദ്ഊന കുല്ലുഹും ഫി സ്വലാത്തി സബ്ബഹ അല്ലാഹു തആല സുബ്ഹാനല്ലാഹ് അൽഹംദുലില്ലാഹ് അല്ലാഹു അക്ബർ ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ്. ഹൽ തഫം? നഅം. യെസ്. നുൻഷിദു അബയാത വനഹ്താറു മആനിഹാ മിൻ മളമൂനി ശിഅരി. We can sing the poem and select the meaning in the paragraph. We can sing the poem and select the meaning in the paragraph. Atafam. Nunshidu. يفيل عليك إن آمن من الخيرات ألوانا. يفيل عليك إن آمن من الخيرات ألوانا. جميع الطير شادية بسحر الرول ألهانا. فسبح فاطر الدنيا فقد سواك إنسانا. وتلك زروع الخضراء تريك الأرض بستانا. يفيض عليك إن آمن من الخيرات ألوانا. What is the meaning of this line? What is the meaning of this line? Kul. Answer. الجواب خلق الله تعالى الإنسان وأعطاه أنواعا من الخيرات. خلق الله تعالى الإنسان وأعطاه أنواعا من الخيرات. هل تفهم؟ Next. جميع الطير شادية بسحر الرول ألهانا. جميع الطير شادية بسحر الرول ألهانا. What is the meaning of this line? تنشد الطيور عن جمال الأرض وزينتها. تنشد الطيور عن جمال الأرض وزينتها. الثالث فسبح فاطر الدنيا فقد سواك إنسانا. فسبح فاطر الدنيا فقد سواك إنسانا. والله سوى كل ما يحتاج إليه الإنسان وعليه أن يسبح الله دائما. والله سوى كل ما يحتاج إليه الإنسان وعليه أن يسبح الله تعالى. هل تفهم المعنى؟ نعم. وتلك زروع الخضراء تريك الأرض بستانا. وتلك زروع الخضراء تريك الأرض بستانا. الحقول والمزارع تجعل الأرض بستانا رائعا. الحقول والمزارع تجعل الأرض بستانا رائعا. أتفهم؟ نعم. مرة. يفيض عليك إن آمن من الخيرات ألوانا. خلق الله تعالى الإنسان وأعطاه أنواعا من الخيرات. جميع الطير شادية بسحر الرول ألهانا. تنشد الطيور عن جمال الأرض وزينتها. فسبح فاطر الدنيا فقد سواك إنسانا. والله سوى كل ما يحتاج إليه الإنسان وعليه أن يسبح الله دائما.
وتلك زروعنا الخضراء تريك الأرض بستانا الحقول والمزارع تجعل الأرض بستانا رائعا. هل تفهم؟ اكتب في دفاتركم. Write in your notebook. سيدة نوال مؤني كتبها الإله الكون الشاعرة نوال مؤني. شاعرة نوال مؤني. سيدة نوال مؤني شاعرة مصرية. شاعرة مصرية لها أشعار كثيرة عن الوطن والأمة. ديوانها المشهور ذات مرة وهي تعرف في شاعرة الوادي. كتبها الإله الكون شاعرة نوال مؤني. شاعرة مصرية لها أشعار كثيرة عن الوطن والأم. ديوانها مشهورة ذات مرة وهي تعرف بشاعرة الوادي. من تعرف بشاعرة الوادي؟ من تعرف؟ قل نوال مؤني. اكتب في دفاتركم. هل تفهمون المعنى؟ نعم. Yes. The next page. نراجع النساء ونعيد مذكرة عن قريتنا. نراجع النساء من دروس سابقة ونعيد مذكرة عن قريتنا. Go through the chapter and write a note in village. Okay? Go through the chapter and write a note on village. What is village? Karya. اكتب في دفاتركم. نقرأ البيان ونلاحظ الحروف فوق الخط والكلمات التي تليها. نقرأ البيان ونلاحظ الحروف فوق الخط والكلمات التي تليها. Read the given paragraph and look at the underlined letters. Read the given paragraph and look at the underlined letters. حرف جمع حروف letter. مزارع أمين. مزارع أمين. مزارع أمين. مزارع أمين. والله جورج مزارع أمين يروح إلى الحقل ماشيا على الأقدام. يعمل في الحقل من الصباح إلى المساء وهو يعرف عن التراب جيدا ويرجع إلى البيت بالخضروات والفواكه. وحياته مثالية لكل مزارع. مزارع أمين trusted farmer. مزارع means farmer. مزارع أمين trusted farmer. George name مزارع أمين. George is a trusted farmer. George is a trusted farmer. يروح إلى الحقل ماشيا على الأقدام. He will walk to the field. He will walk to the field. يعمل في الحقل من الصباح إلى المساء. يعمل في الحقل صباح إلى المساء. Morning and evening work in the field. Morning and evening work in the field. هل تفهم؟ George is a trusted farmer. He will walk to the field. Morning and evening walk in the field. وهو يعرف عن التراب جيدا. ما معنى التراب؟ تراب soil. وهو يعرف عن التراب جيدا. He knows everything about soil. He knows everything
about soil. ويرجع إلى البيت بالخضروات والفواكه. Back to home by fruits and vegetables. Back to home by hand fruits and vegetables. وحياته مثالية لكل مزارع. وحياته مثالية لكل مزارع. He's a role model to every farmers. He's a role model to every farmers. Yes. مرة جورج مسارع أمين. جورج is a trusted farmer. يروح إلى الحقل ماشيا الأقدام. He will walk to the field. يعمل في الحقل من الصباح إلى المساء. Morning and evening work in the field. وهو يعرف عن التراب جيدا. He knows everything about soil. ويرجع إلى البيت بالخضروات والفواكه. ما معنى خضروات وفواكه؟ fruits and vegetables. Back to home by fruits and vegetables. وحياته مثالية لكل مزارع. He is a role model to every farmers. أتفهم المعنى؟ نعم. لاحظ الحروف على في من إلى أن إلى ب. أتفهم؟ يدرس هذا الدرس حروف الهجائية. حروف الجر. حروف الجر. ندرس حروف جر. في من إلى على ب أن. في من إلى على ب أن. أتفهم؟ حروف الجر. ما هي حروف الجر؟ في من إلى على ب أن. القلم في الجيب. القلم في الجيب. ينزل المطر من السماء. في الجيب من السماء. إلى يرجع إلى المدرسة. يرجع إلى المدرسة. على الشجرة. على الشجرة. بالقلم عن التراب. في الجيب. في الجيب. في الجيب. في الجيب. من السماء. من السماء. في الجيب من السماء. أتفهم؟ في من. في من. أتفهم؟ في جيبي من السماء. انظر. إلى. إلى البيت. إلى البيت. إلى. إلى البيت. إلى البيت. Yes. على. على الشجرة.
على شجرة إلى البيت على شجرة بالقلم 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 عن التراب عن التراب. All of you say example في الجيب في الجيب من السماء في الجيب من السماء إلى البيت على الشجرة بالقلم عن التراب. حروف الجر ما هي حروف الجر؟ في من إلى على بي أن. All of you say في من إلى على بي أن. Example في الجيب من السماء إلى البيت على الشجرة بالقلم عن التراب. أتفهم؟ اكتب في دفاتركم. انظر نكتشف من النص كلمات التي وردت بعد حروف في هانا ونكتب. اكتب من النص الكلمات التي وردت بعد حروف في هانا ونكتب. في انظر في الحياة في الحياة. The next من. لاحظ بيان اكتب في الهانا. لاحظ البيان اكتب في الهانا. هل تفهم؟ نعم. ندرس من دروس سابقة الوحدة ثالثة. الوحدة ثالثة. نحن ندرس من درس جديد الوحدة رابعة. الوحدة رابعة. الوحدة رابعة. الوحدة رابعة. أرضنا باقية. أرضنا أرضنا باقية. التراب والذهب. التراب والذهب. التراب والذهب. التراب والذهب قصة. ما معنى قصة؟ story. الوحدة الرابعة أرضنا باقية التراب والذهب قصة. التراب والذهب قصة. Next, all of you take your textbook. انظر هذه الصورة. انظر هذه صورة. ماذا في كف الرجل؟ ماذا في كف الرجل؟ All of you نلاحظ الصورة ونعبر. نلاحظ الصورة ونعبر. ماذا نرى في الصورة؟ What do you see in this picture? What you can see in this picture? ماذا نرى؟ ماذا نرى؟ قل. هذا مزارع. هذا مزارع. ماذا في كف الرجل؟
ماذا في كف الرجل? What is in his hand? What is in his hand? What is? قل. أرس. أرس. ما معنى أرس؟ كيف تثمر الشجرة ذهبا؟ كيف تثمر الشجرة ذهبا؟ How trees give gold? How trees give gold? سمي شجرة أورستا. سمي شجرة أورستا. Tell me the name of the tree planted by you. Tell me the name of the tree planted by you. هل أرستم؟ هل أرستم؟ نعم. هل تساعد أبويك على الزراعة؟ هل تساعد أبويك على الزراعة؟ Do you help your parents in farming? Do you help your parents in farming? نعم أو لا؟ هل تساعدون كلهم؟ Yes. لاحظ السؤال. في أي يوم نحتفل يوم البيئة؟ في أي يوم نحتفل يوم البيئة؟ في أي يوم؟ قل. نحتفل يوم البيئة 5 يونيو Environment Day. 5 يونيو. في أي يوم نحتفل يوم البيئة؟ نحتفل يوم البيئة 5 يونيو. 5 يونيو. انظر هذه الفكرة. انظر هذه الفكرة. Close your textbook. Close your textbook. Next. كان في بلد رجل حريما. كان في بلد رجل حريما. وكان غنيا. وكان غنيا. له مزرعة واسعة. من زراعة مزرعة فيد. مزرعة واسعة. وله ابنان. من ابن son. وله ابنان كبيران. وله ابنان كبيران. وهو في حزن عميق بذكر حياة ابنه الصغير. كان في بلد رجل حريما وكان غنيا له مزرعة واسعة وله ابنان كبيران. وله ابنان كبيران. وهو في حزن عميق بذكر حياة ابنه الصغير. بذكر حياة ابنه الصغير. ما سبب حزن ذلك الرجل؟ ما سبب حزن ذلك الرجل؟ All of you take your textbook. التراب والذهب. Soil and gold. Soil and gold. ماذا نرى؟ هذا رجل حريم له ابنان كبيران. له ابنان كبيران. اقرأ الدرس. كان في بلد رجل حريم له ابنان نجيب وأخوه الصغير نافع. ذات يوم دعا الرجل ابنيه وقال
تركت لكما أرلا وكيسا من الذهب فليأخذ كل منكما يشاء. قال نافع أنا آخذ الذهب. وقال نجيب أنا أفضل الأرض. كان في بلد رجل حريم. There is an old man in a country. There is an old man in a country. له ابنان. He had two sons. He had two sons. Najib وأخوه الصغير نافع. Najib and his younger brother Nafi. Najib and his younger brother Nafi. ذات يوم دعا الرجل ابنيه. One day old man called his two sons and said. One day old man called his two sons and said. تركت لكما أرلا وكيسا من الذهب. I left some land and a case of gold. You both take that. I left some land and a case of gold. You both take that. قال نافع أنا آخذ الذهب. Nafi said I will take gold. Nafi said I will take gold. وقال نجيب أنا أفضل الأرض. Najib said I will take the land. I will take the land. التفهم القصة. انظر التراب والذهب soil and gold. كان في بلد رجل حريم. There is an old man in a country. There is an old man in a country. له ابنان. He had two sons. اسمه نجيب وأخوه الصغير نافع. Nafi and his younger brother Nafi. Najib and his younger brother Nafi. ذات يوم دعا الرجل ابنيه وقال. One day old man called his two sons and said. تركت لكما أرلا وكيسا من الذهب. I left some land and a case of gold. I left some land and a case of gold. فليأخذ كل منكما ما يشاء. فليأخذ كل منكما ما يشاء. You both take that. You both take that. قال نافع. Nafi said أنا آخذ الذهب. I will take gold. I will take gold. وقال نجيب. Najib said أنا أفضل الأرض. I will take the land. I will take the land. التفهم. التفهم المعنى. نعم. لما اختار نافع الذهب. لما اختار نافع الذهب. لما اختار نافع الذهب. اكتب الجواب. كم ولدا لهذا الرجل. كم ولدا لهذا الرجل. طب قل ابناني. كم ولدا؟ ابناني. ما اسمهما؟ ما اسمهما؟ ما معنى اسم name؟ ما اسمهما الولدان؟ نجيب ونافع. نجيب ونافع. نجيب ونافع. ماذا أخذ نجيب؟ ماذا أخذ نجيب؟ أخذ نجيب الأرض. ماذا أخذ نافع؟ نافع كيس ذهب. كيس ذهب. نافع يأخذ كيس ذهب. نجيب يأخذ الأرض. هل تفهم؟
هل تفهم المعنى؟ كم ولدا لذلك الرجل؟ ابنان. ما اسمهما؟ نافي ونجيب. ماذا أخذ نافي؟ أخذ نافي كيس الذهب. ماذا أخذ نجيب؟ أخذ نجيب الأرض. هل تفهم؟ نعم. next page. بعد أيام مات الحرم فحسن الولدان شديد. أخذ كل واحد نصيبه. بدأ نجيب يعمل في الأرض ويبذر في ترابها الأرز فأعطاه كل حبة سنبلة وفي كل سنبلة 100 حبة. ازداد المال يوما بعد يوم وصار نجيب مسرورا. أما نافي فبدأ ينفق من الذهب والذهب ينفذ حينا بعد حين. مرة فتح نافي الكيس فوجده فارئا فصار حزينا وذهب إلى أخيه نجيب فدار بينهما حوار. بعد أيام مات الحرم. After some days the old man died. After some days the old man died. فحزن الولدان شديدا. The two sons were very sad. The two sons were very sad. أخذ كل واحد نصيبه. Both of them take their share. Both of them take their share. بدأ نجيب يعمل في الأرض. نجيب started to work in land. نجيب started to work in land. ويبذر في ترابها الأرز فأعطاه كل حبة سنبلة وفي كل سنبلة 100 حبة. Paddy was sown in the soil. They grain and 100 of grains in each bunch. Paddy was sown in the soil. They gave him a bunch of grain and 100 of grain in each bunch. ازداد المال يوما بعد يوم وصار نجيب مسرورا. And the money increased day by day. Najib become happy. أما نافي فبدأ ينفق من الذهب. But Nafi started to spend the gold and it is decreased day by day. فوجده فارئا فصار حزينا. One day Nafi opened the case and he saw that is empty. وذهب إلى أخيه نجيب. وذهب إلى أخيه نجيب. He got near to the brother. He got near to the brother. مرة. بعد أيام مات الحرم. After some days the old man died. فحزن الولدان شديدا. The two sons were very sad. أخذ كل واحد نصيبه. Both of them take their share. بدأ نجيب يعمل في الأرض. Najib started to work in land. ويبذر في ترابها الأرز فأعطاه كل حبة سنبلة وفي كل سنبلة 100 حبة. Paddy was sown in the soil. They gave him a bunch of grain. ازداد المال يوما بعد يوم وصار نجيب مسرورا. But Nafi started to spend the gold and it decreased day by day. والذهب ينفذ حينا بعد حين. مرة فتح نافي الكيس. One day Nafi opened the case and he saw that it is empty. وذهب إلى أخيه نجيب فدار بينهما حوار. He became sad. He gone near to the brother Najib. هل تفهم؟ نعم.
نؤيد حوار الذي دار بين أخوين. دار بين أخوين نجيب ونافي. ذهب نافي إلى أخيه نجيب. اكتب حوار في دفاتركم. انظر هذا السؤال: إلى أين راح نجيب؟ إلى أين راح نجيب؟ بما صار نجيب مسرورا. بما صار نجيب مسرورا. كيف نفذ الذهب؟ كيف نفذ الذهب؟ إلى أين راح نجيب؟ بما صار نجيب مسرورا. كيف نفذ الذهب؟ هل تفهم المعنى؟ نعم. Yes. ندرس هذا اليوم درسا جديدا، الوحدة الرابعة. أرضنا باقية، التراب والذهب. هل تفهمون الدرس هذا اليوم؟ نعم. هل تفهمون؟ نعم. يجب كلكم تقرؤون في البيت وأنشطة دراسية. أتمنى لكم بخير. إلى اللقاء إن شاء الله.